جميع المكونات تيبغوا لك سلام حار. سلم على الجميع ومو بس سلم على الجميع. والله تيعتزوا ما حسيناش براسنا غرباء. انت شفت انا فرحان مو على مود البطولة والله، على مود هاي لنا. انا اشوف هاي فيها رسائل كثيرة للامة العربية. وهذا الاستاذ هذا راه عطانا واحد الدعم. ماشي تبغينا نبلغ الوزير نمشي ان شاء الله بكره ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله بكره. يلا يلا. سيدنا محمد الله معاش علي. خليتها تحكي عراقي. خليتها تحكي عراقي. انت شو تشوفين؟ رحاب من تونس مؤهلة الى اولمبياد طوكيو رسميا. الله ان شاء الله. كان بس يعني تامل ان هي تحقق على الرقم بالعراق، بس الظروف مال الحر ما سمح لها ان هي تحقق الرقم. هي كانت تنافسك لو مو؟ احنا منافسين. انتم فزتوا ولا لا؟ انا فزت عليها. فزت عليها بالمجموع. فزت عليها بالمجموع. وهي بالتصنيف الفردي هي صعدت على الذهبي. حلو. بس انا وياها ما okay. باكر راح يلعبون عنا اثنيناتهم. هم حيلعبون عنا هاي. انت راح تشجعين من؟ اثنينهم ها؟ خلينا نسوي مشكلة يلا. راح تشجعين من فاطمة. bye bye. هم اثنينهم اصدقاء. طيب. بس رحاب يعني انا وياها twins. okay شفتي؟ انا وزينب اول بطوله نلتقي. اول بطوله. اول بطوله نلتقي معاهم. okay بس زينب ما شاء الله يعني. ما شاء الله صعدت على النهائي مباشرة. فاجأتكم مو؟ اكيد موهبة جديدة، واني مفاجاة موهبة جديدة. جديدة يمكن. اي صحيح جديدة. بالتوفيق ان شاء الله زينب. بغداد كانت وجه خير عليك ها؟ ايه اكيد طبعا. عليهم كلهم ان شاء الله. ان شاء الله شكرا انت. موفق. ان شاء الله نلتقي ان شاء الله نلتقي هذا بالعكس ولا شكرا على واجب. ان شاء الله نلتقي همنا بالاولمبياد. ان شاء الله باذن الله مع رمزة ان شاء الله ونوركم بعرض ان شاء الله. ان شاء الله بكره ان شاء الله نتوجش بالذهبيه. ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. نشكركم طبعا والله يعني شرف لنا. لا ان شاء الله. عايشه. عدل عدل.